السلام عليكم خوتي، تبارك الله عليكم. غير كتوضيح للساكنه، بزاف الناس اللي كيتسناو المخرجات اللي خرجنا بالاجتماع اللي دار مع السيد الباشا ولا السيد رئيس الدائرة ولا السيد ممثل وزارة التجهيز. خرجنا بواحد المخرج باش غادي تحيد هاد التوفنه هذه اللي كاينه، راك تشوف كما تشوفوا معنا، غادي تحيد وتولي طرح كما كانت النهار الاول. هذا المخرج الاول، والمخرج الثاني بالنسبة لك الحفاري وهذاك الشيء اللي كاين في الطريق غادي يتبلعوا. حنا غادي نواكبوا معاهم ابتداء من يوم الجمعة الصباح، ان شاء الله الجمعة الصباح غادي يبداو الاشغال ان شاء الله. وبالنسبة خرجنا من واحد النقطة بالنسبة لطرش الطريق، بقى ترش يوميا، طرش الطريق على حسب الغبرة وعلى حسب المسافرين، كاين اللي عندهم دراري صغار، كاين اللي تخناق هذاك الشيء. منا ل juillet ان شاء الله قال لك غادي يتفتح ال marché جديد ان شاء الله ويدخل المقاول شده، يعني ابتداء شهر 7 شهر 8 تبدي الاشغال باش يكملوا الطريق اللي باقية. وكملاحظه بزاف الناس، هذيك الطريق اللي كاينه بين جراده ال croisement حتى العين من اللي تصاوبت، هذيك غير نقولوا غير الطريق الاولى، راه مازال غادي دار لها couche اخر. غير بغيت نشارك معكم هاد المخرجات اللي خرجنا بهم، وشكرا اللي تضامن معنا، شكرا اللي partagea، شكرا. هذه حنا بغينا الخير الاقليم، لان مقبلين على العيد الاضحى، مقبلين على ناس الجالية غادي يجيو حتى هما يعيدوا مع وليداتهم. عيب وعار حنا نخليو هاد الطريق هكا، واحد يجي يعيد مع العائلة ديالو وقع له شي حادثه سير، نسقوا في ماساة ولا شي حاجة اخرى. وبالنسبة لواحد النقطة اللي مهمة هي ديال البروسيات ديال الجدارميه، بالنسبة للناس بزاف اللي كيمشيو مع الطريق، كيمشيو لهم les paperasses، كيمشيو للضواو، كيمشيو كالضواو كيما كتلقاش الضو كيدير له مخالفة. انا جبتها لهم في الاجتماع وراه عندي الفيديو وغادي نديرها لكم ان شاء الله في الفيديو في الكومنتات اللي تحت، ندير لكم الفيديو اللي كان في الاجتماع ان شاء الله، واللي قلت تحياتي للصديق ديالي، تحياتي هادو الناس اللي تضامنوا معنا، ناس جراده، ناس بوعرفه، ناس فيكيك، ناس تندراره، كاع الطاكسيات هادو، ناس وجده هما تضامنوا معنا، جراده وجده فيكيك بوعرفه، كاع الطاكسيات تضامنوا معنا. وتحياتي لكم وتحياتي للجميع، ونتمناو تبارطاجوا معنا الفيديو، كنشكركم بزاف. ولا كان شي حاجة ولا ما دارش هادشي، مستعدين ابتداء من نهار الاثنين نوليو النضال ديالنا تتحقق المطالب، وعاد بعد ان شاء الله غادي ندخلوا لهذيك المدينة ديال عين مطار ونشوفوا المكتسبات الاخرين. ولكن خصنا اللي يوقفوا معنا، خصنا شوية رجال اللي يوقفوا معنا. هادشي اللي غادي نقول لكم، تحياتي لكم، السلام عليكم.